وسهلا فيكم. أنا اسمي لطيفة أبو العسل، رام الله، معهد جوته الألماني. وبنرحب في كل الموجودين. طبعا إحنا راح نبلش بعد قليل بالمحاضرة للكل ضيوفنا ينضموا لنا والمشتركين. لكن حاليا يحبذ كلكم أكيد بتعرفوا كيف تستخدموا الشات. حبذا لو كل واحد فيكم يكتب من أي مدينة هو اليوم مشترك معنا في الشات. كمان يعني حبذا لو إذا أنتم بتحبوا الأمر بتعلق وبيرجع لإلكم، إذا بتحبوا تشغلوا الكاميرات أهلا وسهلا فيكم. أثناء المحاضرة راح تكون الميكروفونات ميوتد أو صامتة علشان الأصوات ما تتداخل ببعضها، لكن على الأكيد إحنا رايحين نعطيكم المجال سواء تطرحوا أسئلتكم على محاضرتنا اليوم بأنفسكم، أو اللي ما بيحب يقدر يكتب السؤال في الشات وإحنا بعدين بنطرحه. طبعا اللي بيحب يضيف أي معلومات يشارك بأفكار أهلا وسهلا فيه، بيقدر كمان يستخدم الشات لهذا الشيء. الشات موجود للكل، وكمان المداخلات راح تكون مرحبة من قبلنا، إنه كل واحد فيكم إنه بيقدر يطرح السؤال. كمان مرة أهلا وسهلا فيكم، بتمنى إنه الصوت يكون واضح معكم كلكم. أحيانا بتصير انقطاع للإنترنت، ما في مشكلة. إذا صار وطلعتوا من الزوم روم بإمكانكم ترجعوا وإحنا بندخلكم. فخلينا عشان ما نضيع وقت، محاضرتنا اليوم راح تكون تقريبا الساعة، طبعا حسب الأسئلة والنقاشات. ما عندنا مشكلة نمددها كم دقيقة، لكن الكلمة الأولى والأطول راح تكون لمحاضرتنا وضيفتنا اليوم اللي بتحكي معنا من الإسكندرية مصر، وهي باحثة وأنا بعتبرها عالمة في مجال المحافظة على البيئة. أفكارها جدا جدا شيقة وجديدة وحديثة بالنسبة لنا كلنا. ضيفتنا منار رمضان، وبالمناسبة بالرغم انها منار صغيرة بالعمر الا انها صارت مؤسسة تقريبا شركة اسمها بان لاستيك. بان اللي هي مقاطعة، بعدين بلاستيك اللي هي للتقليل من استخدام البلاستيك، وكمان إيجاد حلول للبلاستيك اللي احنا بنستهلكه. لكن الهدف ككل اللي هو نشر الوعي البيئي للتقليل من استخدام المواد المضرة للبيئة اللي بكرة راح تكون أثر أو تشكل إلنا كبشر مخاطر. بدي أعرفكم شوية على منار. منار مثل ما حكيت لكم من الإسكندرية، هلا بتحكي معنا. وعندها درست في الهند. رسالة الماجستير تبعها بتتعلق في إيجاد خلونا نحكي أفكار جديدة للتغلب على المواد المضرة للبيئة. هيك بستخدمها كتوضيح بسيط لإلكم. والفكرة فكرة هذا المحافظة على البيئة اللي عندها مش إنها تطورت عندها في الهند، طبعا كانت معها من قبل، على هيك طلعت على الهند علشان تدرس هذا التخصص. لكن في هذيك الفترة تشكلت عندها هذه الاهتمامات، وكمان الاهتمام إنها تأسس هاي المؤسسة للمحافظة على البيئة. وتخصصها بيتكون في المحافظة على البيئة. كمان إلها كتير أبحاث ومشاريع بتكون متخصصة في نحكي مكافحة التغلب على وجود كميات هائلة من البلاستيك
في الحوض الشرقي للبحر المتوسط اللي هي سواحل مصر، سواحل فلسطين ولبنان وسوريا. مثل ما انتم بتعرفوا هذه هي عبارة عن السواحل. طبعا البحر المتوسط في الساحل الشمالي لمصر، لكن فلسطين وسوريا ولبنان هاي السواحل الشرقية للبحر المتوسط. والهدف منها هي المحافظة على الحياة السمكية، وكمان للحيوانات بشكل عام اللي بتعيش قريبة من هاي السواحل. اليوم محاضرتنا راح تكون مقسمة من جزئين، أو بالأفضل 3 أجزاء. أول شيء راح منار تحكي لنا ربع ساعة تقريبا عن العلم اللي هي اكتسبت وتشاركنا فيه، واحنا بنشكرها جدا جدا انها بتشاركنا في هذا، في كل المعرفة كل هاي السنين اللي هي جمعتها نتيجة تهدينا اياها في هيك الجلسة، فاحنا جدا جدا مشكورين لها. بعد ربع ساعة راح تعطيكم منار مجال تقريبا 5 دقائق، في حال كان عندكم أي سؤال أي اقتراح أي مداخلة بإمكانكم إنكم تحكوها. 5 دقائق، بعديها بتكمل منار كمان تقريبا ربع ساعة، بعديها آخر نص ساعة أو آخر ثلث ساعة أو إذا بدكم آخر 40 دقيقة راح نتركها لمداخلاتكم لنقاشاتكم. واحنا جدا جدا نشكركم في حال انتم شاركتونا كمان في افكاركم. الشات مفتوح للجميع، اكتبوا السؤال، اكتبوا مشاركتكم، وانا بفي انا اعطيها لمنار بعد ما هي تنتهي من المحاضرة. كمان مرة مساءكم سعيد واهلا وسهلا فيكم. منار شكرا كثير كثير لوقتك، شكرا انك انت بتشاركينا العلم والابحاث اللي انت تعبتي عليهم كل هاي السنين وبتيجي تهدينا اياهم هيك. احنا بنقدر هذا الشيء ومشكورين جدا لإلك. وهلا بنعطيك الكلمة، تفضلي منار. مساء الخير. شكرا جدا يا لطيفة على المقدمة الجميلة دي. أنا مبسوطة جدا إن أنا النهاردة مع جوتا رام الله، في أول تعاون مع جوتا رام الله، لكن مش أول تعاون مع جوتا عامة. اشتغلنا أكيد قبل كده كتير مع جوتا اسكندرية والقاهرة في فعاليات مختلفة، فمتحمسة جدا إن المرة دي معانا مشاركين من المنطقة كلها مش بس من مصر. حاجة يعني جميلة، وأنا متشرفة كمان إن أنا بعملها معاكم يعني. متوقعة النهاردة الجلسة تبقى أكتر تشاركية، مش عايزة أبقى أكون أنا اللي بقول الحاجات لوحدي، عشان متأكدة إن أنتوا كمان عندكم معلومات كتير أحب نتشارك بيها مع بعض. وممكن أي وقت حد يبقى عنده أسئلة برضو يعمل raise hand، ولطيفة هتساعدني إن احنا نبقى بناخد الأسئلة ونتكلم مع بعض أكتر. وفي النص كمان هيبقى في بولز أو زي استفتاءات كده، بنشوف الناس عارفة لحد فين، فبدعوكم تبقوا متفاعلين معانا وتشاركونا أكتر، ولما نبقى بنسأل حاجات ممكن تردوا علينا في الشات، وهيبقى في مساحة تعملوا unmute برضو علشان تجاوبوا بنفسكم. بس فيلا بينا. ممكن بس أعمل share السكرين. أوكي. طيب سريعا جدا، يعني احنا مين وبنعمل ايه؟ بنلاستيك مشروع هدفه يعمل حجب للبلاستيك احادي الاستخدام، البلاستيك اللي بنستعمله لمدة دقايق وبنعيش في البيئة مئات السنين بعد كده. واحنا قررنا نفضل في اسكندرية كأكبر مدينة ساحلية في مصر، لأن احنا أكتر ناس متضررين بمشكلة التلوث البلاستيكي، وبنشوفه طول الوقت على طريقنا واحنا ماشيين على طول الساحل، وبنشوف ازاي بيأذي الحيوانات البحرية وبيسد مسارات المطر في الشتاء، فطبعا بيسبب مشاكل في الصرف. فالأسباب دي احنا قررنا نفضل في اسكندرية. احنا بنعمل تنظيف شواطئ بشكل مستمر وورش عمل سواء اونلاين او اوفلاين، وبنقدم كمان حلول بديله للبلاستيك وحاجات زي كده. فكده very briefly عايزه يعني هدعوكم تعملوا ثانيه بس. اوكي تمام كده شغال.
طيب حابة أسمع منكم، ممكن كل حد يعمل ميوت لو يحب يشارك. إيه آخر حاجة فاكرين إن أنتوا رميتوها في الزبالة أو في صندوق المخلفات عندكم في البيت؟ يعني ممكن تكتبوا ولطيفة تساعدني نقول، أو اعملوا unmute وقولوا على طول اللي مريح ليكم أكتر. أنا فاكرة مثلا آخر حاجة رميتها كنت باكل ساندويتش وأنا مروحة من المكتب وكان ملفوف ورقة، فأنا رميت آخر حاجة ورقة في الصندوق. في حد تاني فاكر؟ ممكن تقعدوا لحظة كده تفكروا إيه آخر حاجة رميتوها في الصندوق عندكم؟ منار، أنا آخر شيء رميته بالزبالة كانت قشرة موز. قشرة موز، تمام، حلو جدا. اوكي، في حد فاكر ولا ناسيين او ما رميتوش حاجة خالص النهاردة؟ طيب متخيلة ان ممكن يكون كتير منكم سمع عن موضوع فصل المخلفات. وهو فصل المخلفات مش بس بيعتمد إذا كانت الدولة اللي احنا جايين منها هي بتعمل فصل المخلفات علشان يحصل إعادة تدوير أو لأ، لكن معتمد أكتر على يعني هو مهم حتى لو الدولة ما كانتش بتعمل إعادة تدوير زي مثلا دول في أوروبا مثلا أو كده. بنعمل فصل مخلفات علشان نعمل إعادة تدوير. لو احنا حطينا المخلفات الأورجانيك زي مثلا ما لطيفة قالت قشرة الموز أو الورقة اللي أنا رميتها وأنا مروحة، بيبقى صعب جدا إن احنا بعد كده ناخد الورق ده لوحده مثلا نعمله إعادة تدوير، أو المخلفات العضوية زي قشرة الموز أو بواقي الأكل نعمله سواد عضوي وهكذا. فده السبب الأساسي ليه بيحصل فصل المخلفات. الورق لما يبقى كله لوحده يقدر يروح مصنع الورق عشان يعاد تدويره، البلاستيك نفس الحاجة يروح لمصانع إعادة التدوير. هقول لكم كمان دقايق على طول. طيب لو أنا عايش في بلد لسه الدولة ما بقتش بتفصل فيها المخلفات بشكل رسمي بتوديها للمصانع، إيه أهمية ده؟ لكن قبل ده اسمحوا لي أسألكم أو تشاركوني، تفتكروا الراجل ده بيعمل إيه؟ إيه وظيفته؟ إيه اللي موقفه في الحتة دي؟ بيدور على إيه؟ لو في حد يحب يشاركنا برضو. في حد كتب حاجة على الشات بس مش قادرة أشوفها قوي. أو محمد مثلا قال إن آخر حاجة برضو رميها كرتون فورق. ومحمد كمان كتب إنه احتمال هذا الشخص بيدور على معادن. مظبوط مظبوط. طيب طبعا هتساعدوني نعرف المسمى بتاعه في البلاد المختلفة، بس الشخص ده وظيفته في مصر ان هو اسمه نباش. هو بالظبط بيعمل اللي محمد بيقول عليه، هو بيدور في أكوام الزبالة على الأشياء اللي ينفع إعادة تدويرها بشكل هو مش معين من الحكومة ولا أي حاجة. ممكن نقول هو فريلانسنج، هو حاجة بيعملها، الحاجة اللي بياخد منها فلوس اللي بتساعده عشان يعيش كل يوم. بيجمع البلاستيك وبيجمع المعادن زي ما محمد قال، بيجمع الورق وبيودي كل واحد فيهم لمصنع إعادة التدوير المختلف. علشان كده احنا مهم قوي حتى لو احنا عايشين في دولة مش بتعمل فصل المخلفات بشكل رسمي، ان احنا حتى ولو على المستوى الشخصي نعمل فصل المخلفات في البيت علشان الاشخاص اللي زي دول. انا اظن مثلا برضو كان صديق من لبنان شاركني ان هو عندهم نفس الوظيفة دي في المدينة عندهم برضو بشكل غير رسمي مش تبع الحكومة ولا أي حاجة، لكن في الشخص اللي بيجي ياخد الأشياء اللي ينفع يعاد تدويرها ويبعتها للمصانع. فلما أنا في البيت بحط الحاجات البلاستيك كلها مع بعض، ده بيسهل المهمة للنباش أو للشخص ده إن هو يكون بيلاقي المواد اللي ينفع يعاد تدويرها، وبالتالي يبيعها أو يديها بعد كده للمصنع. خلونا نشوف مع بعض الفيديو ده وهستناكم ونتكلم عنه بعدها.
طيب عرفنا عن فصل المخلفات والرسالة أظن باينة من الفيديو جدا. إن هو الشخص ده قرر إن هو يوصل للبنت مسج إن الزبالة مش مكانها في الشارع أو حتى في الصندوق أو في المقلب، لكن ممكن نعمل حاجات جميلة جدا من الزبالة. طيب نعمل إيه؟ حد شاف الأشكال دي قبل كده؟ أظن ممكن نكون أغلبنا شاف آخر شكل خالص. تعرفوا هو يعني حد يعرف ده شكل إيه؟ حتى آخر واحد عشان ممكن نقول هو أسهل واحد شافه قبل كده فين، يعرف إيه عنه، بيمثل إيه أو كده. متأكدة؟ لا كمان متأكدة إن انتوا شفتوه قبل كده في أماكن مختلفة وعندكم فكرة عنه يعني. هاي بتكون بالكوارير البلاستيكية مثلا أو بالعلب بلاستيك الألعاب، بتكون إنه هذا الشيء معاد تصنيعه. مظبوط يا رنا. علامة دي الأخيرة أشهر واحدة، هي اللي دايما بتبقى موجودة على العلب البلاستيك وأزايز البلاستيك بشكل أخص، وبيدل أكتر إن الحاجة دي إحنا ينفع نعيد تدويرها. طيب اللي قبليهم بقى هما أكيد إن أنتوا شفتوا الصورة دي قبل كده، reduce reuse recycle، وهي دي أكتر حاجة basic وبدائية تماما في طرق إدارة المخلفات. أحسن حاجة لو أنا قللت المخلفات بتاعتي reduce وعلامتها الأولانية. تاني حاجة اللي هو يعني أوكي لو أنا اضطريت خلاص إن أنا مش هقدر أقلل وهستعمل كده كده، يبقى إن أنا أحاول أستعمل الشيء تاني قبل ما أتخلص منه وأرميه في سلة المخلفات. واظن كتير مننا نكون بنعمل مبدا الريوز ده من غير ما نكون بنحس في البيت. ان احنا مثلا بدل ما بنشتري اكياس مخلفات مخصوص من السوبر ماركت، لكن بنستعمل تاني او بنعيد استعمال الاكياس البلاستيك اللي بناخد منها، بنجيب فيها اوريدي حاجات من السوبر ماركت. فاحنا اظن كلنا اوتوماتيكلي بنعمل المبدا التاني اللي هو الريوز. طيب لو انا حاولت اقلل وعلى قد ما اقدر بس برضو اضطريت استخدم شويه وعدت استخدام، اخر حاجه خالص هو الريسايكلينج. والحقيقه ان هو في ميس كونسبشن كده او مفهوم خاطئ ان انا لو بعيد تدوير المخلفات بتاعتي فانا كده تمام عملت مسؤوليتي البيئيه 100، لكن للاسف هو الريسايكلينج اخر احسن حاجه ممكن نعملها، لان اعاده التدوير هي بتستهلك طاقه، المصانع بتاعتها بتستهلك طاقه عشان نعيد تدوير المخلفات من اول وجديد. مش كل انواع المخلفات بينفع نعيد تدويرها، ولو هتكلم عن البلاستيك بشكل اساسي تقريبا البلاستيك 7 انواع، في نوعين او 3 فقط هما اللي بينفع يعاد تدويرهم، الباقي بيتحرق.
فهو طبعا بيسبب أزمة بيئية كبيرة موجودة، يعني بوجود الحرق ده، ويبقى هدر كبير للموارد. فتاني ال 3R reduce reuse recycle هي أبسط وأول حاجة في مبدأ إعادة يعني إدارة المخلفات بشكل سليم. هنركز أكتر شوية على الريسايكل في المرحلة اللي جاية. واخر البرزنتيشن خالص هنتكلم على الريديوس، ازاي ممكن نقلل المخلفات. وهنا انا في سؤال بدعوكم تبقوا بتجاوبوني معاه، المفروض يكون ظهر معاكم دلوقتي على البيج. تفتكروا الازازه البلاستيك بتاخد كام سنه علشان تتحلل بشكل طبيعي في البيئه؟ بتتحلل بمعنى ان هي تتحلل تحليل بيولوجي، تتحلل مش تتكسر، لان في فرق. في 4 كمان مستنيينهم يجاوبوا علشان اوكي تمام. في نص ونص كده. اوكي هايل. بقية الناس فين؟ بيرفكت. اوكي واضح ان الناس عارفين كل حاجة خلاص، المفروض انتوا اللي تقولوا بقى. هايل، كل الناس اللي حاضرة حلو جدا. فاضل شخصين كمان يفوت معانا. قد ايه الازازه بتاخد وقت عشان تتحلل؟ الرقم اللي هنقوله كمان دلوقتي ده هو تحت تاثير الشمس وتحت تاثير الميه المالحه، اللي هو اوريدي بيسرع عمليه التحلل. طيب في حد اخير هيجاوب معانا قبل ما نببلش البول النتيجه؟ تمام. طيب هي اغلب الناس قالت الاجابه المظبوطه. ممكن اعمل شير للريزلتس معاكم. ان هي فعلا ازازه البلاستيك اللي انا بستعملها لمده 10 دقائق وبعدين برميها، هي بتقعد 450 سنه في البيئه لحد ما بتختفي خالص وما بتبقاش موجوده. في حين ان انا ممكن لو استعملت بدايل تانية ينفع استخدمها كذا مره، المخلفات دي ممكن تبقى مش موجوده. تخيلوا لو انا بستعمل ازازه واحده كل يوم، انا لوحدي طبعا، هو اكيد بنستعمل اكتر، بس تخيلوا ازازه واحده بس كل يوم، فانا بيطلع مني في السنه 365 ازازه. لو انا عايشه في بيت فيه 4 اشخاص فالرقم ده في 4. مرعب. رقم حقيقي جدا يعني مرعب. طيب خلونا نكمل. تفتكروا الازازه البلاستيك دي احنا ممكن نعيد تدويرها ازاي؟ او ازاي ممكن اكتر قبل نعيد تدويرها نطبق عليها المبدأ بتاع reduce reuse recycle؟ فحد عنده اقتراح احنا ممكن برضو تعملوا unmute وتشاركونا على طول ازاي احنا ممكن نقلل استخدامنا من ازايز البلاستيك؟ ده اسهل اكزامبل يعني، عشان ده المنتشر جدا حوالينا، وبنشوف كمية الأزايز في فنادق، في مطاعم أو في البيت كتير جدا. يعني ممكن أقللها ببساطة إن أنا أبقى بمشي بإزازة متكررة الاستخدام، بغسلها كل مرة وأمليها تاني من البيت، سواء لو أنا حتى ما عنديش مصدر نظيف من المية في البيت ممكن بستعمل فلتر، أو لو بستعمل جالونات مية كبيرة وبملاها. فده مثلا مثال بسيط جدا على تطبيق مبدأ الريديوس او ان انا اقلل. طيب ازاي الريوز؟ زي ما كان في الفيديو ان انا ممكن اخدها اعمل منها زهرية، او احط فيها الاقلام بتاعتي او كده. ريسايكل طبعا ده اخر مثال خالص، ان انا بتروح لمصنع اعاده تدوير او بعمل لها فصل فيقدر النباش او الشركه تلاقيها ويعاد تدويرها. الشيبس برضو يعني قلنا كذا اكزامبل ممكن ان انا ازاي اريوز. ان انا في ناس مثلا عندنا هنا في مصر بتاخد الاكياس دي وبيعملوا بيها الزينه بتاعه رمضان مثلا، او اي ديكوريشن مختلف. للاسف الاكياس الشيبسي والبسكوت والحاجات دي هي غير قابله لاعاده التدوير، فمش احسن حاجه. لو عشان نقللها مثلا نبقى بنشتري اكتر من اماكن لوكال ما فيهاش باكجينج كتير شبه دي. علبه اللبن برضو ممكن تكون شبه شويه
الازايز البلاستيكيه. وعلبه اللبن للاسف فيها مشكله كبيره لان هي معموله من 3 مواد مع بعض. هي معموله من الكرتون علشان يدي قوه للعلبه، ومعموله بعد كده فيها طبقه فويل او معدن علشان تمنع ان الضوء يخش ويبوظ سواء اللبن او العصير اللي جوه، وطبعا فيها طبقه بلاستيك علشان التسرب. فهي معضله شويه حتى في يعني بيعاد تدويرها، بس بتاخد مجهود وبصعوبه بيحصل المشكله دي فيها. طيب اتكلمنا على إعادة التدوير كآخر مبدأ بنفضله في إدارة المخلفات، لكن لو شفتوا من الشكلين اللي على جنب دي 3 أنواع مختلفة من إعادة التدوير، وأظن ممكن يكون يعني شاركونا برضو لو حد سمع عن ده قبل كده. المبدأ ده مختلف شوية. طيب السهم الأول واحد على اليمين هو اسمه upcycling. فلو احنا بنقول إعادة تدوير هو الريسايكلينج، إن أنا مثلا باخد البلاستيك أو الكانز بسيحها وأعمل أزايز وكانز من أول وجديد، فبيحصل عملية ميكانيكية في إعادة التدوير. لكن الأبسايكلينج هو رفع كفاءة المنتج. بمعنى ايه؟ هنشوف امثله اكتر زي دلوقتي على ده دلوقتي. لو انا مثلا عندي ازازه بلاستيك هتترمى، فهي عباره عن ويست او مخلفات، لكن انا خدتها مثلا عملتها زهريه او عملتها مقلمه لحفظ الاقلام بتاعتي، فانا كده عليت من قيمتها. بدل ما هي كانت ازازه فاضيه هتترمى، لكن استعملتها وعليت من قيمتها. الداون سايكلينج هو ان انا عندي منتج ولما بعيد تدويره او اعيد استخدامه انا بقلل اكتر من قيمته. فمثلا لو عندي لعب اطفال بسيح البلاستيك بتاعها واعمل اكياس، فاكيد لعب الاطفال بيحصل لها داون جريدنج او بنقلل من قيمتها لما نعمل اكياس مثلا او كده. فدي الاسامي بتاعتها برضو لو حد ما لقيناش ترجمه حرفيه جدا ليها بالعربي، لكن تقليل من قيمه المنتج او رفع كفاءه المنتج. والفرق بينها وبين الريسايكلينج ان الريسايكلينج هو عمليه ميكانيكيه اكتر او بنحول من فورم للتاني في المواد. امثله سريعه على الاب سايكلينج والداون سايكلينج. الشماعات دي مثلا زي ما كنا بنتكلم هي داون سايكلينج، لان هي كانت اشياء بلاستيكيه قيمتها اعلى وفي الاخر سيحناها بقت شماعه. الكيس ده هنشوف شركات مثال ليها هي معمول من اعاده تدوير او اعاده استخدام الاكياس البلاستيكيه. امثله مختلفه متاكده ان في تقريبا مدرسين وناس من اللي حاضرين بيعملوا حاجات بايديهم او ممكن يكونوا بيعملوا حاجات مع الاطفال بايديهم اكتر. كل الحاجات دي هي انواع مختلفه من الابسايكلينج. زي ما شايفين هنا مثلا اطارات عملناها بدل ما هي كانت مخلفات عملناها كراسي او ترابيزات او كده. فامثله مختلفه كتير. لو انتوا كتبتوا ابسايكلينج على جوجل متاكده هتلاقوا حاجات اكتر من كده بكتير. من الامثله اللي كانت مبهره جدا ان هم اخذوا علب الكرتون وازايز الميه علشان يعملوا بيها اكشاك او بيوت كمان لاشخاص. والنظام العماره ده مشهور جدا في افريقيا في القرى، ان بيوفروا للناس بيوت من الازايز البلاستيك. طيب هو احنا ممكن نعمل فلوس من المخلفات دي؟ الإجابة هي شركة إيكو بيردي من الأمثلة اللطيفة جدا. شركة في بلجيكا بتاخد ممكن برضو نتفرج على الفيديو بتاعها واحنا بنتكلم. بتاخد مخلفات اللعب الأطفال من الحضانات وبتجمعها، والولاد هم اللي بيشاركوهم في ده، وبياخدوها يعيدوا تدويرها تاني من أول وجديد علشان ترجع للحضانات دي بعد شوية في شكل كراسي وشكل ترابيزات يقدر الأطفال يستعملهم. فزي ما احنا شايفين خط الإنتاج بياخد اللعب المتكسرة بيطحنها بيسيحها مع بعض بيكبسها في مكابس متخصصة بشكل معين علشان في الآخر يعملوا low cost furniture أو تكون حاجة تكلفتها مش كبيرة قوي. وفي الآخر احنا يعني الهدف غير ان هو صديق للبيئة، هو بيعلم الأطفال حاجة ان المخلفات بتاعتك في الآخر ممكن نعمل بيها شيء مفيد. فهي من الأمثلة اللطيفة جدا. لكن مش بس إيكو بيردي اللي عملت حاجة زي كده،
لكن تمام. ده مثال تاني برضو لشركة مصرية اسمها أبفيوز. هم بياخدوا الأكياس البلاستيك اللي بنجيبها من السوبر ماركت وبيسيحوها بشكل معين تحت الحرارة، بيعملوا منها خامة جديدة أو أكنه زي ماتيريال فابريك جديدة، يقصقصوها ويعملوا منها المنتجات اللي انتوا شايفينها دلوقتي. ممكن برضو تخشوا عندهم على الصفحة تعرفوا أكتر. وستارت اب تانية برضو بتعمل نفس الفكرة بالظبط، برضو بتاخد الأكياس وتكويها بالشكل اللي احنا شايفينه هنا في الصورة، وتعمل منها فابريك منتجات جديدة، تعمل upcycling basically. برضو المثال ده هي شركة سعودية بيعملوا كروشيه وكنفا بتحويل الأكياس البلاستيك لخيوط، ويبدأوا يغزلوا بيها الحاجات المختلفة بدل ما يستعملوا خيوط جديدة. ريفورم برضو بياخدوا الأكياس اللي بيشيلوا فيها الرز والقماش والدقيق اللي هي برضو بتستعملها مرة واحدة، يعني بيعيدوا صناعتها تاني، بيصبغوها ويعملوا منها كراسي وحاجات شبه اللي احنا شايفينها دلوقتي، شنط بشكل very creative. فهي الزبالة ممكن تجيب فلوس، هي الزبالة ممكن تجيب فلوس، مش بس لما النباش بياخدها يبيعها لمصنع إعادة تدوير، لكن في شركات وبيزنسز كتير في أماكن مختلفة في العالم وكمان في منطقتنا العربية هنا بيستعملوا المخلفات علشان يصنعوا حاجات مبتكرة أكتر يعني. طيب فتاني المبدأ هو reduce reuse recycle، لكن في مدارس بقت بتطور في المبدأ ده أكتر وبيخلوها مبدأ بدل 3R بيخلوه كمان 5R أو 7R، إن إحنا مثلا من الأول خالص نعمل ريفيوز، إن إحنا نرفض البلاستيك، أو نبقى لما نيجي نشتري حاجة من السوبر ماركت نقول مثلا البياع لا أنا مش محتاج، مش إن أنا بس بقلل الحاجة وريبير. واظن احنا ممكن نكون في ثقافتنا عندنا المبدأ ده اكتر، الريبير والريجفت، ان انا الحاجه لو باظت بحاول اصلحها قبل ما برميها، ولو انا خلاص مش محتاجها بتبرع بيها لحد او بديها لحد هديه. بس المشترك في ما بين ال 3R وال 5R وال 7R هو دايما ان الريسايكلينج في الاخر. الريسايكلينج هو اخر افضل حل لإدارة المخلفات للأسباب اللي احنا قلناها دي كلها. فالهدف ان احنا نطبق مبدأ ال 3R أو ال 5R، reduce reuse recycle، علشان سلة المخلفات بتاعتنا بدل ما هي تبقى بالشكل ده نتمنى ان هي تكون بالشكل ده ونكون بنطلع مخلفات أقل. بس أنا ممكن أقف هنا شوية وأشوف لو في حد عنده أي أسئلة أو كده. ممكن تكتبوا في الشات برضو ولطيفة تساعدني نقول، أو تعملوا unmute وتخشوا على طول، أسهل لكم. أو في حد مثلا شغال في المجال ده سواء سمعوا عنه قبل كده مع أطفال أو كده، ممكن برضو تشاركونا. طيب منى، أنا مش سامعة. منى تقريبا أنا مش سامعاكي يا لطيفة. تقريبا أنتي ميوت. لا أنا الصوت اتفضلي. معلش مش سامعاكي. في عندي سؤال. احنا هنا بفلسطين مثل ما حكيت لك، مثلا في بعد الظهر بنشوف سيارات اللي هم الشاحنات بتكون في المدن، وبيكونوا يشتروا أشياء مثلا ثلاجات، غسالات وما شابه ذلك بتكون خربانة. طبعا هدول يمكن بيستخدموها لقطع، لكن بما إنه إحنا ما عندنا نظام فصل الزبالة مثل كثير من الدول الثانية، في أمور طبعا الكل بيحاول مثلا إنه يستفيد من عبوة البلاستيك، إنه يزرع فيها، أو مثل فكرة الفيلم. لكن هل في أفكار إنه بسبب الكميات الهائلة، حتى لو أنا بدي أتجنب إني أشتري شيء فيه بلاستيك، لكن السوق هنا ما بيوفر، فإحنا ببيوتنا في هناك أفكار
كيف إحنا البلاستيك اللي عنا نعيد نحن يعني كأشخاص نعيد استخدامه أو تصنيعه مثلا على يعني على نحكي مستوى فردي أو مستوى العائلة. في أفكار كهذه موجودة بنقدر وين نلاقيها؟ ده حقيقة، وأظن هنتكلم عنه في الجزء اللي جاي أكتر لأنه بيتكلم عن البدايل، واللطيف جدا يعني شكرا يا لطيفة إن أنتي شلتي يعني you highlighted النقطة دي، إن إحنا فعلا في ثقافتنا في حاجات by default كده من غير ما نكون قاصدين هي صديقة للبيئة. زي مثلا إن الناس زمان كانت بتشرب في الإزازة الفخار أو زي إحنا كنا بنسميها القلة بدل الازايز البلاستيك. حاجه بتحفظ حراره الازازه، بتحميها من الحراره، وفي نفس الوقت صحيه جدا وبتسيب معادن كويسه في الميه. فدي حاجه اندثرت برضو مع تداخل ثقافات مختلفه من عندنا. الناس دايما كانت بتنزل السوق بالكيس القماش او شنطه السوق. بيسموها مثلا في تونس كانوا بيستعملوا القفه معموله من جريد النخل، بيروحوا بيها يشيلوا فيها الأمتعة بتاعتهم بدل أكياس البلاستيك. فأظن في أمثلة كتير جدا في منطقتنا هي باي ديفولت صديقة للبيئة من غير ما احنا نكون قاصدين. ده كنا مثلا برضو مش عارفة يعني المثال ده موجود في مصر بس ولا في دول تانية. الناس دايما كانت بتجيب العيش في سلة معمولة من خيوط قطن، فده بيساعد ان العيش يتهوى كويس، وفي نفس الوقت يعني ان احنا نحط العيش بالذات في حاجه بلاستيك دي كارثه لان هو بيبقى سخن، فانا كده بسيح البلاستيك وباكله على طول. يعني مشكله صحيه كبيره يعني، غير كمان ازمه المخلفات. ففعلا لو قعدنا كده نفتكر اجدادنا او حتى امنا وهي صغيره كانت سالناها السؤال ده، كانوا بيستعملوا بدايل للسنجل يوز بلاستيك، هنلاقي متاكده حاجات كتير جدا. واعتقد دايما الكي هو going local، او ان انا ابقى بشتري تاني مثلا من بقال بدل ما اروح اشتري من السوبر ماركت كبير. لان السوبر ماركت لو هشتري مثلا منه خضار بيغلف طبق فل على بلاستيك فيلم، علشان في الاخر هما شويه طماطم مثلا ممكن اخدهم في كيس قماش من بائع جائر في السوق. فيعني هنخش اكتر في الجزء ده. السؤال هو هل احنا ينفع نبطل نستعمل بلاستيك خالص؟ الإجابة للأسف هو لأ، لأن هو البلاستيك مش المشكلة فيه بشكل عام. البلاستيك مادة رخيصة خفيفة، ينفع تتلون بسهولة، عازل للحرارة وعازل للكهرباء، فهو مادة بصراحة كويسة. لكن المشكلة فيها البلاستيك أحادي الاستخدام. البلاستيك اللي بنستعمله يعني دايما هكرر نفس الجملة، بلاستيك لو فكرنا كده أنا فعلا محتاج الكيس ده قبل ما باخده، الإجابة هي لأ. بستعمله لمدة دقايق بس عبال مثلا ما بروح أو بوصل للمكان اللي رايحه، في الآخر بيبقى ويست ملوش أي احتياج بعد كده. وهو يعني الصورة دي يعني بصراحة لطيفة جدا، وهي مش بس صورة لقيناها على الإنترنت، لكن زي ما قلنا إن إحنا بنعمل تنظيف شواطئ كتير في أماكن مختلفة في مصر، إن هم لقوا إن دول أكتر 10 حاجات منتشرة بيلاقوها في جمع المخلفات وهم بيعملوا تنظيف شواطئ في العالم. الريبورت ده ممكن يكون مش جاي من منطقتنا العربية، لكن احنا فعلا لو اي حد فيكم بيروح البحر هو قد ايه بيخبط في ازايز بلاستيك، في اكياس، في خيط سنارة بتاع الصيد وهكذا. يعني تقريبا 50% من المخلفات، وانا بتهيألي اكتر كمان من 50% حسب ملاحظاتنا في تنظيف الشواطئ في البحر المتوسط، يعني في اسكندرية او في اماكن مختلفة في مصر، ان لا، هو اظن اكتر من 50% هو بلاستيك احادي الاستخدام كان ينفع بسهوله جدا ان احنا نتخلى عنه، لكن ممكن الناس بتكسل تنزل بشنطه او بتكسل تشيل ازازه متكرره الاستخدام وهكذا. طيب تعالوا نشوف شويه بدايل، واتوقع ان كتير منكم ممكن تكونوا عارفين الحاجات دي وتقولوا لي اكتر كمان من الموجود. فمثلا الازازه البلاستيك ببساطه شديده البديل بتاعها ازازه ممكن انزل استعملها كذا مره، واحسن كمان من ان هي تكون ازازه بلاستيك متكرره الاستخدام، احسن حاجه ان هي تكون معدن، علشان
بعد 15 سنين بعد ما عمرها الافتراضي يخلص في الآخر هي مش بتكون بلاستيك أو مش بتكون مخلف بلاستيك. البلاستيك في الآخر مادة بترولية، لما بيقعد في البيئة بيطلع المواد الكيميائية اللي مخلوطة بيه، بتخش في الأكل بتاعنا وبتأذي الحيوانات. الأكياس البلاستيك في بدائل كتير ليها، أشهر وأحسن حاجة ليها لما تبقى شنطة قماش مثلا. طيب بس أنا هنا عايزة أنزل ثانية واحدة. تمام، أنا عايزة أقفله. ثانية. أوكي. طيب هنا إحنا ممكن برضو في فول تانية حابة أشارككم بيها. فلو إحنا قلنا إن في بديل للأكياس البلاستيك هي الشنطة القماش، لكن في بدائل تانية زي مثلا المشهور جدا دلوقتي البايو بلاستيك أو البلاستيك بيسموه البلاستيك الحيوي، أو شنطة متكررة الاستخدام لكن برضو بلاستيك، أو كيس ورق. البول دي ممكن تختاروا أحسن يعني أكتر من أوبشن أقصد. فتفتكروا إيه أحسن بدايل للكيس البلاستيك؟ عشان ده أشهر مثال، بس قررنا إن إحنا ممكن نسمع منكم فيه يعني. فإيه رأيكم كمان يعني؟ هل يعني في ناس كتير مثلا برضو بتقول إن هو طبعا الكيس الورق ممكن يبقى أحسن من الكيس البلاستيك. يعني هي بدون شك الحاجات دي كلها أحسن من الكيس البلاستيك، أو هنتفق دلوقتي هنكتشف مع بعض. لكن في ناس كتير برضو بتتكلم عن البلاستيك الحيوي أو البايو بلاستيك، بتتكلم إن هو ممكن يكون حل. وتقريبا في 4 أشخاص أو 4 أصوات راحت للشنطة القماش، وصوتين راحوا للورق. مش عارفة لو باقي الناس كمان. في 3 أشخاص تقريبا لسه منتظرينهم يقولوا. أوكي تمام. طيب هايل. ممكن أكون غششتكم شوية برضو ان الشنطه القماش هي احسن بديل، لان اي نعم ان الكيس الورق هو بيتحلل لان الورق معمول من الشجر، فدي حاجه هايله ومظبوط. لكن في الاخر هو ده ويست او دي مخلفات، لو انا مش يعني ممكن ما طلعهاش اصلا، فده احسن اختيار. في الاخر الورق معمول من الشجر، فمعنى انا بستعمل كيس ورق كتير يبقى انا بقطع شجر اكتر. لكن ستيل لو كيس ورق ولا كيس بلاستيك، فهو كيس الورق افضل. واحسن حاجه منهم كلهم هي الشنطه القماش، لان انا بتطلع زيرو ويست، مش بستعمل اي مخلفات فيها. الشنطه البلاستيك المتكرره الاستخدام مشكلتها ان انا بعد ما عمرها الافتراضي يخلص برضه هتتحول لمخلفات بلاستيكيه. البلاستيك الحيوي ده بقى قصه طويله شويه، وهنتكلم عليها كمان شويه، لان في ناس كتير بتفتكر خلاص انا بس ده انا كده قمت برضو بدوري. فبس هنتكلم عن ده اكتر يعني كمان شويه. فشنطه واحده قماش ممكن تغنينا عن اكتر من 500 انا متاكده اكتر من 1000 شنطه بلاستيك بنستعملها يعني خلال الشوبينج بتاعنا او كده. طيب الكوبايات برضو بتاعه الكافيز او القهوه بتاعتنا، المج بتاعنا. فيه كافيهات كتير جدا دلوقتي بقت بتشجع ان هي سواء بره يعني، او اظن بدأ ينتشر شويه في المنطقه العربيه عندنا، ان ممكن تروح لكاستا مثلا او ستاربكس او وات ايفر ايا كان اسم الكافيه بالمج بتاعك وهو يملاه لك. فأظن برضو أكتر من 500 كوباية ممكن يكون وفرها المج بتاعنا الحراري. دي برضو حاجة بسيطة جدا، بس إحنا مش بناخد بالنا منها. العود اللي بننضف بيه ودنا وهو منتشر طبعا في الصيدليات وكده بيبقى معمول من البلاستيك، في كتير منه دلوقتي معمول من الخشب، فهو بيبقى يعني صديق للبيئة وتقريبا بيبقى نفس السعر، فحتى مش حاجة مكلفة علينا إن إحنا نستعملها. طيب الشفاطات او الشاليمو مش مهم، يعني مش مهمه اصلا خالص. الناس دايما طول حياتها بتشرب عصير وحاجات من غير شفاط او شاليمو يعني. طيب نخش بقى في الجزء بتاع البايو ديجريدبل بلاستيك او البايو بلاستيك، لان هو دلوقتي بقى منتشر جدا وفي ميسكونسبشن او فهم خاطئ عليه.
الحقيقة ان البايو بلاستيك نوعين. نوع بيتعمل بيبقى هو مواد بترولية عادي جدا زي البلاستيك، بيتحط عليه مادة كيميائية اسمها D2W. المادة دي هي بتسرع عملية التكسر مش التحلل، فهو بتخلي البلاستيك فعلا او الكيس بعد 6 شهور نلاقيه بدأ ماسكينه في ايدنا بدأ يتقطع او يتكسر بسهولة. النوع الثاني هو بيبقى معمول فعلا من بايو ماتيريال، وغالبا بتبقى من النشا الذرة، او في بعض البلاد بيبقى معمول من البطاطس. لو برضو هتكلم عن مصر، هو احنا في مصر ما عندناش غير D2W، اظن في المنطقة كلها عندنا. وهو أسوأ بكتير، لان هو لو انا لقيت كيس بحاله في البيئه انا اقدر اشيله مثلا من على الشاطئ، لكن لما هو يكون متفتفت صغير فانا كده بيبقى جاهز ان هو يكون مايكرو بلاستيك، جاهز ان الحيوانات تاكله، او ان هو يخش في الميه بتاعتنا كبلاستيك ينفع يتشاف بس بالميكروسكوب. فكارثي، مش كويس خالص البايوديجريدبل بلاستيك المعمول من D2W. وحتى اللي معمول من المواد العضويه زي الكورن ستارش او البطاطس هو ستيل مش احسن حاجه، لان لو انا باخد المواد الغذائيه اعمل بيها تغليف زي الكيس، فانا كده بقلل كميه الاكل المتاح للاشخاص ان هم ياخدوه. وده طبعا بيغلي من سعر السلع الغذائيه، وبالتالي يعني مش بيوصل الاكل لكل الناس اللي يقدروا يعملوه، او بيعمل ازمه في الفود سيكيورتي. فالاثنين مش احسن حاجه، احسن حاجه نقلل، ولو هنستخدم نستعمل شمط صديقه للبيئه. فالبايوديجريدبل بلاستيك دي اسطوره، مش حقيقي، هو مش بيتحلل، هو بيتكسر بسرعه. طيب كتير في الورش بتاعتنا بنوري الناس المشاركين صوره زي دي، نقول لهم ايه رايكم؟ هل انتوا تحبوا تعيشوا في بيت شبه ده؟ بيت اهو هايل، فيه تحف وفرش جميل وورد. حتى لو في حد بيشك ده بيت لطيف انا احب اعيش فيه، لما بنشوف الصورة دي بيغيروا رأيهم، بيقولوا ده كده رايق اكتر، والعفش فيه بسيط والدنيا رايقة ومفيش يعني كركبة كبيرة فيه. وفعلا في دكاترة كتير، يعني دكاترة نفسيين دايما بيقولوا إنه ممكن يكون سبب من أسباب الاكتئاب أو الضغط إن حد يكون قاعد في مكان مكركب أو فيه أوبجكتس كتير. فدي زي ما بنقول إن الدوشة مزعجة للودان، لكن في كمان دوشة بصرية دي بتبقى مزعجة لينا، ويعني مش بتخلينا مرتاحين. فمن هنا جاء أكتر المبدأ بتاع المينيماليزم أو الحد الأدنى للاستهلاك. المبدأ ده ممكن يكون منكم برضو سمعوا عنه قبل كده، لكن هو بيشجع الناس أكتر إن هي تقلل استهلاكها على قد ما تقدر، تجيب بس الحاجات اللي هم محتاجينها على القد. بيا جونسون هي كاتبة عايشة في أمريكا، وكتب كتاب اشجعك يعني لو حد مهتم يبقى يطلع عليه، اسمه زيرو ويست هوم، وبتكتب فيه تجربتها ان هي ازاي خلال سنه قدرت تكون المخلفات بتاعتها هو بس البرطمان اللي في ايدها دلوقتي، بس هي دي المخلفات اللي طلعت منها هي وعيلتها لمده سنه. وبتقول في جمله في الكتاب ان refuse reduce reuse recycle، ان انا ارفض المخلفات او اقللها او اعيد استخدامها او اعيد تدويرها او راتنج، يعني ان هم ياخدوا المخلفات العضويه يعملوها سماد طبيعي بالترتيب ده بالظبط، يعني مفيش حاجه قبل حاجه. هي السر اللي خلت انا وعيلتي نقدر تبقى هي دي كميه المخلفات بتاعتنا في مده سنه. ف دي مثلا صور من الحاجات اللي موجودة، هي ازاي بتخزن الحاجات بتاعتها، بتروح السوبر ماركت ببرطمانات عشان تخزن فيها الأشياء المختلفة بتاعتها، بدل ما تاخده في طبق فل مثلا ولما اروح البيت برضه هحطه في نفس البرطمان، فهي تاخد الحاجات دي تنزل بيها. والحقيقة هو بياخد وقت مننا ان احنا نتعود على عادة جديدة، لكن في الاخر خلاص بتبقى عاده، يعني زي ما حد بيبدا ياكل هيلثي فود، هو دلوقتي خلاص بقت عاده. في الاول صعب، لكن في الاخر بتبقى الموضوع سهل. دي كميه الحاجات فقط اللي عندها دواليبنا فيها كميه هدوم وحاجات احنا حقيقي مش بنستعملها، مكركبه الدنيا وفي الاخر ممكن تبقى حتى مخلفات.
فيعني لو حد مهتم اكتر ممكن يسمع عنها، يبقى يقرا عن بيا جونسون اكتر. الصورة دي هي لفنانة مشهورة اسمها سارة عبد الرحمن، وكانت بتحضر مهرجان القاهرة السينمائي أظن كانت بتقول بفخر شديد إن هي الفستان اللي هي لابساه ده جايباه من مكان بيبيع هدوم مستعملة. ما كانش فيه حرج أو أي حاجة، طول عمرنا كنا بنعمل ده، بس دلوقتي ثقافة الشراء والإعلانات ممكن نقول الكابيتاليزم والرأسمالية بتشجعنا دايما لازم نشتري كتير ولازم نجيب كتير، ولا ما ينفعش نستعمل حاجة مستعملة، مع إن في الأصل دي كانت حاجة دايما بنعملها من غير أي كسوف أو إخراج. فهي كانت سارة مثال لطيف جدا إن هي بتريفايف تاني عادة صديقة للبيئة، إن هو بدل ما الهدوم القديمة تترمى، لا هي ممكن تتباع والناس تشتريها أو جديد. فتاني عشان نلخص الطرق اللي احنا نقلل بيها المخلفات بتاعتنا، نقول لا للأكياس البلاستيك، ما نستعملهاش ونستعمل بدلها شنط متكررة الاستخدام. نستخدم أزايز متكررة الاستخدام، ممكن نلاقيها بسهولة في السوبر ماركت، وبلاش شفاطات مش ضرورية خالص، الحيوانات بتاكلها بالغلط وتكعبل فيها. ونتبرع بالحاجات، يعني بدل ما نبقى بنرميها نحاول نديها فرصة تانية ان حد يكون بيستخدمها بشكل سليم. وانا احب كمان اضيف ان احنا to be local again، ان احنا بدل ما نشتري من مثلا اكل مغلف، نروح الفرن العادي اللي موجود عندنا، ناخد فيه الحاجات في شنطنا او في الاكياس بتاعتنا او في العلب بتاعتنا، بدل ما نبقى نجيب حاجه فيها تغليف كتير. وركزوا كويس قوي كل مرة انتوا لما بتحبوا تشتروا حاجة، انا بجد محتاجها ولا ده تحت بريشر اعلان شدني او كده. الصورة دي صورة في بلاك فرايداي ودي حاجة من الحاجات يعني برضو اللي هو التسويق بيستغل فيها الناس، ان هنعمل سيل فنشتري حاجة ممكن نبقى مش محتاجينها مثلا قوي او كده. فده يعني اللي احنا عايزين نقوله النهارده. فممكن يكون ده بقى دوركم دلوقتي، تشوفوا ازاي ممكن تاخدوا المعلومات دي فورورد، سواء تنشروها مع الشباب او الاطفال اللي بتشتغلوا معاهم. وطبعا قبل اي حاجه ان انتوا تبتدوا بنفسكم يعني. بس شكرا جدا ليكم. ممكن دلوقتي يبقى في مساحه لو حد عنده اسئله او مشاركات، برضو نحب نسمع جدا منكم. شكرا كتير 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 منار على المعلومات اللي جدا جدا قيمة. وبالفعل يعني إجابتك لسؤالي كانت بالفعل إنه أنا بعرف إنه في مجموعات كتير من هنا إنهم صار عندهم هذا الوعي البيئي، وصاروا يستبدلوا، وحتى يعني صاروا يتجرؤوا ويروحوا للدكان أو السوبر ماركت وياخدوا شنطهم معاهم، شنط القطنية، ويحكوا لا إحنا بس بنستخدم هاي الشنط. فهذه حركة كتير يعني عمالها بتظهر عنا وبتكبر هنا في فلسطين، رغم إنه الإمكانيات للأسف محدودة جدا، والمساحة اللي مسموح لنا نتحرك فيها لنزيد من هذا النشر. بإمكاننا ننشر هذا الشيء عند بالمدارس، عند الأشخاص، لكن هذا اللي احنا بنحاول نعمله هنا على الصعيد الفردي، لأنه ما في على الصعيد المؤسساتي عندنا كتير فرص. للمشتركين بتحبوا اللي بحب يرفع ايده يسأل أي سؤال، فيه كمان تبادلونا بمعلومات. أنا انتبهت الأستاذ محمد كتب بالشات إنه كان اشتغل زي كده مع أطفال مكتبي في المدرسة، وكان عن طريق اجتهاد شخصي، وكان دائما يواجه مشكلة اللي هي قلة المراجع العربية اللي ممكن يوجهها للأطفال. وعنده هذا الشيء جذبني جدا، ويمكن الأستاذ محمد حابب يحكي لنا. عنده حديقة منزلية كاملة من صناديق الثلاجات الخربانة. فإذا محمد أنت بتحب تشاركنا توضح لنا أكثر، تعطينا أكثر معلومات عن الحديقة وشو
وإيش اللي وصل الثلاجات الصناديق. فتفضل. إذا لا، في حال ما في أي سؤال حاليا، في عندي بس سؤال منار. مثلا بمصر، مصر كدولة، انتم بالإسكندرية مثلا، هل بنعرف انه في بعض المناطق السياحية اللي بمصر انه بيتم فصل الزبالة والكمامة، لكن هل انت لاحظتي انه في مبادرات من قبل البلديات بمصر عندكم لاتباع هذا النظام الفصل الكمامة؟ بصي، هو ما فيش نظام رسمي زي ما كنا بنقول، لكن هي كلها مجهودات يعني فردية. زي مثلا النباشين دي ممكن تكون حاجة، لكن بدأ ينتشر شركات ريسايكلينج بتشجع الناس أكتر إن يفصلوا المخلفات في البيت، وأنا هاجي أخدها منكم وممكن أشتريها كمان بفلوس. فبدأ ستارت ابس جديدة أو مشاريع ناشئة تقيم على ده. فصل المخلفات موجود شوية بشكل رسمي في مدينة الغردقة، وهي أول يعني في محافظة البحر الأحمر، ودي أول محافظة عملت حجب للبلاستيك وحاد الاستخدام في مصر. فهو حاليا في محافظتين. البحر الأحمر بقاله سنتين تقريبا أو سنة ونص الموضوع ده متفعل، بدأ ينتشر. خلينا نتفق على حاجة، إن هو يعني تغيير ثقافة الأشخاص بياخد وقت. يعني الهند النهاردة مثلا علشان تكون عندها حجب للبلاستيك، هم بقى لهم عندهم القانون 10 سنين، وممكن يكون في 10 سنين قبلها ناس بتنادي بده لحد ما الحكومة استجابت. ف يعني أظن هو بينتشر دلوقتي في المنطقة عندنا موضوع الحفاظ على البيئة أو إدارة المخلفات بشكل سليم. يعني عايزة بس أرد على محمد لما هو بيقول إن هو مش قادر، يعني هو ما عندوش سوري، إن هو ما فيش موارد بالعربي أكتر عن الموضوع ده. أنا أحب جدا نشاركك بالمانيوالز اللي إحنا بنشتغل منها الورش بتاعتنا في بانلاستيك. فأنا ممكن أكتب الإيميل على الشات، اكتب لنا بس إن أنت محتاجه، وهنحب جدا نديهولك لو أنت تشتغل على ده مع أطفال. يعني المحتوى ممكن تعمله مع ناس كبيرة أو برضو مع أطفال. بس حبيت بس أضيف النقطة الأخيرة دي يا لطيفة بعد إذنك. لا، شكرا كثير. إذا المشتركين، منال أعطت كمان بعتت الإيميل بالشات، اللي بحب كمان يتواصل معها فأنا متأكدة إنه راح يستفيد كثير من معلوماتها وكمان من فكرة البانلاستيك. في أي مداخلة حاليا؟ أنا بس حبيت منار، الأستاذ محمد سلامتك، أستاذ محمد مريض فما بيقدر يحكي، فراح يحاول يكتب يوصفوا لنا الحديقة اللي له، لأنه في مشتركين طلبوا هذا الشيء. في عنا مداخلة أو سؤال؟ رنا. أول أستاذ صابر من المغرب، أهلا وسهلا فيك. من المغرب بيحكي مشترك معنا. رنا، بعد إذنك راح أقرأ اللي أنت كنت بكتابته للجميع. جديد من ضمن بزنس، أنا عم بشتغل على مسابقة للريادة في مجال البيئة. الفكرة أنه أعمل نظام فصل النفايات في منطقة معينة، ونجمع هاي النفايات بعدها وأبلش أشتغل عليها، أعمل منها قطع مختلفة، ممكن كراسي أو كواوير زراعية أو هدايا أو أثاث حسب شو النفايات ونوعها. هيك منيح ولا أحسن مثلا أتخصص بإنتاج نوع واحد فقط؟ هل ممكن أدخل فكرة إنه أشتري مواد ممكن تتحلل في البيئة، زي مثلا أكياس الورق أو كرتون أو شنط تتحلل في الطبيعة وهيك أشياء؟ بتوقع هي معلومة كمان فيه سؤال، صح رنا؟ بتحبي رنا تسألي توضحي لنا أكثر؟ لأن أنا لمست في كتابتك إنه في سؤال يمكن موجه لمنار، إنه هل تعملي نوع واحد أم عدة أنواع؟ فإذا بتحبي تفضلي واسألي مباشرة لمنار.
تمام، يعطيكم العافية جميعا. يسعدها، شكرا لك رنا. بس هلا هي بس استشارة بسيطة أنا محتاجة. هلا الفكرة إنه بدي أبلش أعمل بزنس جديد، إنه أنا بدي يكون في إلي محل. الفكرة بإنه إن بدنا أجمع نفايات منطقة معينة، بنفصل هاي النفايات أنا ببلش أشتغل عليها. مثلا في عندي كرتون بعمل منه قطع معينة، عندي بلاستيك بعمل منه كراسي أو إشي، إنه رح يكون شغل هاند ميد يعني بالآخر. هلا الفكرة إنه أنا بس أوقف على هاي الإنتاج، أو مثلا أستورد من برا، أو أشتري مثلا قطع من البايوديجريدبل، من المواد اللي بتتحلل بالطبيعة، أو خلص أضلني بس على إنه أنتج الشغلات اللي هي بس الهاند ميد. يعني شايفة لو انت بتعملي بيزنس عن الريسايكلينج، فانت تبقي مركزة على الريسايكلينج بشكل أساسي. ما تضطر، يعني حاولي ما تضطريش ان انت تجيبي حاجات من بره زيادة عن ده. انت ليه ممكن تكوني بتحتاجي تجيبي حاجة من بره؟ يعني وضحي لي النقطة دي أكتر. بس كنوع إشي جديد مش موجود بالسوق. ايه نوع المنتجات اللي انت ممكن تكوني بتطلعيها في من الشركة بتاعتك او تحاولي تصنعيها؟ هي راح تتركز على هدايا مثلا، قطع مختلفة حسب شو إحنا عم بنجمع، يعني مش حيكون شيء ثابت. طيب هقول لك إيه، يعني فهمت كده اكتر. يعني اظن انه انت ممكن تبقي بتجيبي اكسسوارز مثلا او كماليات بسيطة، بس خلينا عارفين ان انت لو بتقولي البيزنس بتاعي بيعمل اعادة تدوير، فانت محتاجة يبقى مثلا على الاقل 80% من المنتج اللي بتطلعيه هو من نفايات او من حاجات معاد تدوير، علشان يعني مصداقية اللي انت بتقدميه اكتر. وطبعا غير كده ان هو بيقلل عليه تكلفة. فخليكي تفكري، يعني خلينا نفكر كل مرة انت بتشتري كماليات من بره، هل انا ممكن الاقي في المخلفات حاجة بديلة ليها او لا؟ فهو لو اكيد لا، خليني بس ان هو يكون المينيمال، اقل حاجة ممكنة يعني. اتمنى اكون جاوبتك. تمام، حلو، شكرا كتير. شكرا، شكرا يا رنا. شكرا رنا، وبتمنى انه منار ردت على هذا. فكرة جدا حلوة. وإذا رنا يعني البلد مش ناقصها نفايات البلاستيك، فإن شاء الله تكوني موفقة في هاي الفكرة. و... وإن شاء الله يعني أنا متأكدة إنه خاصة إنه كون المادة الأولية هي رخيصة، فراح يكون مشروع كتير ناجح. فكل التوفيق. في أي مداخلة تانية؟ اوكي. معناته بس قبل، لانه هي قطعنا الساعة 7 وبدناش ناخذ اكثر من وقتك منار. فهنا في حال في شيء اي مداخلة بامكاننا ان ننهي هاي الجلسة. بعطيكم 30 ثانية عشان اذا في اي مداخلة قبل ما ننهي الجلسة، اي سؤال اي معلومة بتحبوا تشاركونا فيها. ممكن لسه في اشخاص عمالهم بيدخلوا هلا. لأنه إحنا غالبا على الساعة 7 كنا نلتقي، فكتير يمكن فكروا إنه إحنا بالساعة 7. تفضلي منار. آخر حاجة بس كنت عايزة أقولها برضو بالنسبة للمصادر العربي، لأن إحنا برضو في بانلاستيك دي حاجة قابلتنا مشكلة زيها في الأول وإحنا بنحضر المحتوى بتاعنا. فكان من الحاجات الأساسية اللي بنحاول نشتغل عليها موضوع المحتوى العربي عن مشكلة التلوث البلاستيكي. فممكن برضو بشجعكم ممكن تخشوا على الصفحة بتاعتنا على اليوتيوب، في كذا فيديو موجود عن حاجات ليها علاقة بالاستدامة. وكان في سلسلة كمان عن ازاي يبقى عندنا حياة أكثر استدامة، كان برضو بالشراكة مع مجلة رؤية تبع مركز جوتا، وبالعربي يعني ازاي ممكن نعمل شوبينج ببلاستيك أقل في البيت، نقلل البلاستيك ازاي، وهكذا. فبرضو ده ممكن يكون مفيد للأشخاص اللي بيتعاملوا أو بيحاولوا ينشروا الوعي في مجتمعاتهم. شكرا كتير لإلك. للمشتركين اللي انضموا لنا هلا، احتمال صار بس سوء تفاهم بخصوص احنا اليوم بلشنا بكير. بلشنا الساعة 6 وهلا صارت الساعة 7 و8 دقائق، واحنا ما بدنا ناخذ اكثر من وقت منار.
فللأسف الحلقة يعني قربنا إن ننهيها، بس قبل ما ننهيها للي راحت منهم الجلسة ما في أي مشكلة، إحنا قمنا بتسجيلها ورايحين ننزلها على القناة معهد جوتي رام الله على اليوتيوب. اللينك لإلها رايحين تلاقوه على صفحتنا الفيسبوك، فبإمكانكم تتفرجوا عليها. كمان اللي بحب يتواصل مع منار مشكورة كتبت إيميلها في الشات في حال عندكم أي سؤال، خاصة للمشتركين اللي انضموا لنا هلا. منار ألف شكر لإلك، وشكرا للكل. يعني احنا مخلطين من كل العالم العربي اليوم اجتمعنا هون لهي المحاضرة الشيقة، كتير كانت مفيدة، وبنتمنى لك كل التوفيق في مشروعك هذا، ونتمنى انه ربنا يكثر من امثالك، لانه هذا الامل المتبقي لنا لمستقبل يكون خالي من كل هاي النفايات. فألف شكر، وشكرا للمشتركين. تفضلي منار. شكرا جدا يا لطيفة ليكي والسارة والقلت لكل المنظمين والناس اللي حضرت النهاردة. وزي ما حابة أعيد تاني اللي قلته الأول، مبسوطة جدا إن إحنا بنشتغل النهاردة مع جوتا رام الله. وشكرا يعني لجوتا for كل السبورت اللي بتدوه دايما للمشاريع البيئية المختلفة الموجودة في المنطقة. فشكرا جدا ليكم. وكمان بحب أنوه، شكرا منار، بحب أنوه هذه الحلقة السادسة من 6 حلقات سميناها ساعة خضراء. زميلاتنا سارة وأورتي هم اللي قاموا بتنسيقها. جميع الحلقات اللي سبقت حكينا عن الطعام، حكينا عن مواد البناء المستديمة لحماية البيئة، حكينا عن الريسايكل. ففي كتير مواضيع شيقة، كل الحلقات السابقة قمنا بتسجيلها وموجودة متوفرة كمان في قناة اليوتيوب لمعهد جوتي. وهي سارة شكرا لإلها نزلت اللينك اللي فيكم تلاقوا الحلقات على صفحة معهد جوتي رام الله، الصفحة الإلكترونية الرئيسية. شكرا لكم، مساءكم سعيد، وإن شاء الله نلقاكم إذا تابع المشروع في المستقبل وتشاركونا في هذه التجربة. كمان مرة بحب أشكر سارة وأورتي على هاي الفكرة الرائعة. وكان أول مشروع للمحافظة على البيئة بيكون في معهد جوتي، وبسبب كورونا، والله يحمي الجميع ويبعد عنكم كلكم الكورونا، عملناه أونلاين، لكن كان مشروع جدا ناجح. وكمان هنا بنحب نرحب فيكم باسم معهد جوتي والفريق تبع المعهد كامل، معهد جوتي رام الله وفي غزة كمان. وتصبحوا على خير ونضلنا كلنا أصدقاء للبيئة.